السلام عليكم. دونك بالنسبه لابليكاسيون ديال لي لوا د كيرشوف، دونك لوا د مايل ولوا د نو. دونك هنا ان اكزرسيس غنقلبوا على لي ديفيرون كورون و طونسيون اللي كاينين في هاد لو برونش، دونك دو اون سيري اون باراليل مع دو زوتر ريزيستانس. دونك براتيكمون دونك برونشينا لي دو ريزيستانس اون سيري و جوج اخرين اون باراليل معاهم توت لونسومبل اون سيري. Alors, on a les tensions au bord de chaque élément. Alors, la tension au bord de résistance R1, donc on branche le voltmètre. Donc, on a le calibre du voltage. On a une tension de 2,23 volts. Donc, on a au bord de résistance R1. Je fais la résistance Tchania. Donc, on branche le voltmètre au bord de la résistance R2. Donc, plus, on comme on dit le rang, donc si atteint la tension 4,91 volts au bord de la résistance R2. Donc, d'abord, بالنسبة la résistance R3. Donc, bien sûr, بدينا بالبراتيك. donc خلينا لا تيوري هو الاخر. يسيو علاش باش نتاكدوا ان داكشي اللي غيخرج في لا تيوري انه ديجا كاين غيالمون في البراتيك. داكشي علاش سبقنا لا براتيك على لا تيوري. نورمالمون خصك تسبق لا براتيك لا تيوري هو الاول عادة ميزيري. دونك هنا لا طونسيون او بون ريزيستانس ار 3 هي 1.84. دونك بويسك لي باراليل يعني دو ميم طونسيون، مي نتاكدوا نعاودو نبرونشيو ثاني او بون دو ريزيستانس ار 3 ار 4 غنلقى لا ميم طونسيون. علاش؟ لانهم اون باراليل دونك عندهم ميم فالور، دونك 1.84. مفهوم؟ الوغ ندوزو دابا نقيسو لي زانتونسيتي دو كورون. دونك الكورون نخدمو ب امبيرمتر. دونك بيان سور ملتيمتر ديجا فيه فولتمتر و امبيرمتر، مي تيتبرونشاو اون سيري. دونك دابا بوغ دونك ديجا نحسبو بعدا لا طونسيون دو لا سورس، يعني شحال داخله. نورمالمون عندنا واحد البيل ديال 9 فولت، دونك ما غنلقاوش 100% 9 فولت، حيت لا براتيك غتلقى شويه ناقصه. دونك هنا نميزيريو لا بيل، يعني لا طونسيون دونطري حتى هي 8.99 فولت. نورمالمون داخله 9. دونك كما تشوفوا بيل ديال 9 فولت خصها تعطيك 9 فولت، مي هنايا الملتيمتر ضروري غتكون ديك لانسيرتيتود اللي هي لا فالور ديال البراتيك. دونك بالنسبه للميزور ديال الكورون غنبرونشيو. دونك خصني نديبرونشي باش نعرف لو كورون برينسيبال ولا لو كورون اللي داخل لا ريزيستانس R1 و R2 حيت هما اون سيري عندهم ميم كورون. دونك تنبرونشي لونطري ديال الجينيراتور و نبرونشي لومبيرمتر اون سيري معاهم. دونك نديبرونشي هاد الخيط بغيت نبدل ليه بلاصه. دونك يولي كنبدل ليه دوك لو تخو. الوغ لومبيرمتر يمشي لو بوين لي كومان، يعني هاد البوين اللي كان فيها مع لو بوين اللي ولا فيها دابا. دونك بيان سور غناخد لومبيراج صغير. دونك تنخلي الملتيمتر فين ما كان، فين كان المره الاولى، و تندير الكاليبر في لومبيراج. دونك تنعبر بعطيني 2.23 ميلي امبير. دونك سويفون ديال الكاليبر اللي كاين في الملتيمتر. الا كان عندي شي كورون كبير تنحول هاد الكوس الاحمر نحولو للوتر كوتي اللي فيه 10 امبير دي سي. دونك هذيك الا كان لو كورون كبير تنعبر لو كورون. دونك هنا عبرنا لو كورون الاولاني. نرجعو المونتاج كما كان، يعني خصني نفيرمي السيركوي. دابا نعبر ان نوتر كورون. دونك باغ اكزومبل او بون دو ريزيستانس ار 3 غندي برونشي لا ريزيستانس ار 3. دونك هنا نبدل لها بلاصتها، غتبقى شاده في واحد الجهه والجهه الاخرى هي اللي غنبرونشي فيها لومبيرمتر، يعني البلاصه اللي كانت فيها مع البلاصه اللي ولات فيها. دونك كنبرونشي لومبيرمتر في لو بوين اللي كانت فيها اون سيري مع لو بوين اللي ولات فيها دابا اللي بدلت لها البلاصه. بيان سور اون سيون بون غنعبر غنلقى 1.84 امبير ميلي امبير.
دونك لقينا 1.84 فولت، دونك نلقاو 1.84 ملي امبير. علاش؟ حنا ريزيستونس فيها 1 كيلو، دونك واحد يعني نفس لا طونسيون تقريبا غتلقى نفس لا فالور فيها الكورون. الميلي امبير حيت الريزيستونس 1 كيلو بالكيلو. دونك تنرجع الريزيستونس لبلاصتها باش نعاود نديبرونشي اون دوزيام ريزيستونس اللي هي الاخرى ديال لا ريزيستونس ار 4. نرجع لا ريزيستونس لبلاصتها كما كانت، ودابا نديبرونشي لا ريزيستونس. دونك هنا نقد نحيد هذاك الخيط اللي الفوق وندير لومبيرمتر في دوك لي دو بورون اللي كاينين، دونك باش يسدك السيركوي. دونك نعبرو الكورون. دونك هنا عطاتنا زيرو بيسكو الكاليبر صغير، دونك نعاود نصغر الكاليبر، دونك عطاتني 0.2. دونك لا فالور راه صغيره بزاف هنا الكورون. دونك كاينين دي زومبيرمتر ما يعطيكش لا فالور اكزاكت، دونك خصك تستعمل انا امبيرمتر انالوجيك باش تلقى لا فالور اكزاكت، سيرتو لا فالور اللي كانت صغيره بزاف، يعني توصل بعض المرات الميكرو امبير. دونك لو ملتيمتر راه الكاليبر اللي عنده اصغر كاليبر هو شي 200 ميلي ميكرو امبير، هو تيافيش لك الريزولتا صحيح. دونك نرجعو السيركوي كما كان. دونك سالينا لقينا كاع لي زانتونسيتي دو كورون و لي طونسيون. الوغ ندوزو لا كوتي تيوريك و بيان نشوفو البراتيك سور لوجيسيال، يعني سور لوجيسيال كيفاش تيدار البراتيك. دونك تيترسم المونتاج. دونك في البراتيك تنبرونشي سولمون لي فولت متر لي زومبيرمتر و تنميزوري لا طونسيون. دونك انا ندير فولت متر هنايا نعبر لا طونسيون او بون ريزيستونس ار 4. دونك تعطيني الران هي 1.84 فولت. داكشي اللي لقيت في البراتيك سور بلاكيت. دونك جوج اون باراليل عندهم ميم طونسيون. دونك نشوف لا ريزيستونس ار 2 هي نعبر لا طونسيون ديالها. دونك كنا لقينا شي 4.91. الوغ شحال تعطينا هنايا؟ دونك 4.92 فولت. دونك سور لوجيسيال. دونك كتبقى لينا لا ريزيستونس ار 1. دونك حتى هي تنبرونشيو ان فولت متر ونعبرو au borne de la résistance. غنلقى لا طونسيون au borne de la résistance شي 2.24 فولت. دونك لقينا حنا براتيك 2.23 فولت. المهم هادو هما لي طونسيون اللي كاينين. بالنسبه لي زانتونسيتي دو كورون، دونك تما غنبرونشيو لي زومبيرمتر اون سيري افيك شاك اليمون بحال داكشي اللي درنا في البراتيك سور بلاكيت، وغنلقاو لو كورون كي ترافيرس شاك ريزيستونس. الوغ هنا نديبرونشي الخيط اللي بين جينيراتور وهذا باش ندير لومبيرمتر. الوغ امبيرمتر تنبرونشيو اون سيري مع لو جينيراتور و تندير ران. دونك تيعطيني 2.24. دونك عطني ناقص حيت مقلوب لومبيرمتر، يعني لو سونس ديال البوزيتيف ديالو ماشي هو هذاك. دونك غنحاولو نقلبو ونرجعو كما كان. دونك عطيني هي جوج. دونك في البراتيك خرجت لي 2.23 ملي امبير. دونك هنا غنديرو هي 2.24. دونك بحال دونك هنا غنقلبوه باش يعطيني لو ريزولتا صحيح. دونك 2.24 ملي امبير. دونك هاد الكورون هو ديال ار 1 هو نفسه ديال لو كورون ار 2. دونك غتلقاه هنا 2.24 ملي امبير، يعني نفس الكورون اللي داخل. دونك هنا باراليل هما اللي عندهم دو كورون. دونك هادي لقينا 398 ميكرو امبير، يعني 0.3 ميلي، دونك صغيره. وهنا ثاني غنلقاو ان كورون. دونك نقدروا نبرونشيو لومبيرمتر. دونك 1.84 ملي امبير. دونك هنا نبرونشيو امبيرمتر هنايا اون سيري مع لا ريزيستونس ار 4 باش نلقى لو كورون اللي دايز في لا ريزيستونس ار 4. دونك هو 392 ميكرو امبير.
Alors il y a 0,3 milliampères. Donc c'est une valeur qui est très très faible. Donc le logiciel تا هو تيخلي لنا نلقاو لي ريزولطا. بيان سور اي اكزرسيس كيما كان عندك ولا اي شيما كيما كانت عندك تقدر سير لوجيسيال تيعطيك لي ريزولطا صحاح. ابري تدير لا رياليزاسيون براتيك وتتاكد بيان سور من لو مونتاج تيوريك تا هو باش تعرف لو ريزولطا ان عندك صحيحه. حيت لا بليبار تيقولك راه ما فهمتش الريزولطا واش عندي صحاح ولا لا. الوغ دوزو لا بارتي تيوريك راه غنتراسيو في لو مونتاج لي كورون. اي 1 هو لو كورون اللي داخل ار 1 و ار 2. اي 3 و اي 4 هما اللي داخل ار 3 و ار 4. دونك ريزيستونس ايكيفالونس دونك غنجمعو ار 3 و ار 4 باراليل اون سيري مع ار 2 اون سيري مع ار 1 نلقاو 4.02 كيلو اوم. ابخي نلقاو لو كورون توتال هو لا طونسيون على ار ايكيفالون غتخرج ليا هي 2.23 ملي امبير. وهذا لو كورون هو اي 1 هو لو كورون اي ار 1 هو كورون اي ار 2. حيت علاش لي اون سيري عندهم ميم كورون. غنطبقوا لوا دوم اي ار 1 هي ار 1 في اي 1 نلقى 2.23 فولت. اي ار 2 هي ار 2 في اي 1 تساوي 4.9 فولت. ابخي نابليكيو لوا د مايل دونك او تساوي اي ار 1 زائد اي ار 2 زائد اي ار 3 فهداك المايل. وغنستنتجو نجبدو اي ار 3 دونك اي ار 3 هي او ناقص اي ار 1 ناقص اي ار 2 يعني هي 1.86 فولت. ابخي هو نفس لا طونسيون ديال اي ار 3 هو لا طونسيون ديال اي ار 4 حيت اون باراليل. الوغ لو كورون اي 4 هو لا طونسيون على ريزيستونس ار 4 0.39 و اي 3 هي اي 3 على ار 3 هي 1.86. دونك طابلو فيه لي ريزولطا تيوريكو براتيك. دونك تقريبا راه بحال دونك اي ار 1 2.23 تيوريكو براتيك. اي ار 2 4.9 تيوريكو 4.91 براتيك. اي ار 3 1.86 1.84. اي ار 4 1.86 1.84. لو كورون 2.23 و اي 3 1.86 1.84 براتيك. و اي 4 0.39 0.2 دونك هنا مديكالين شويه حيت لو كورون صغير بزاف دونك ما يمكنش تعطيك لو ريزولطا 100% صحيح. علاش؟ لان لو مونتاج انا درتو الياتوار ما كانوش عندي كاع لي دوني. يعني علاش بديت انا بالبراتيك حيت ما درتش كالكول تيوريك حتى درت البراتيك هو الاولاني باش نشوف واش الكورون غير نلقاه مزيان ولا لا. لقيت لو كورون صغير مي ماشي مشكل نخليوه في هاد الريزولطا بحال هكا. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. اي ان شاء الله نعاودو اون اوتر اكزرسيس بلا تيوريم دو تيفنا و ميلمان و سوبربوزيسيون و كاع لي مونتاج ان شاء الله كاملين.